غالبا كده وللأسف مفيش أمل. حقيقي بجد أنا زهقت وتعبت. أنا مش نايم غير ساعة واحدة. أول لما نمت أهلي بعدها بشوية صحوني، فعشان كده من ساعتها مش عارف أنام. فالموضوع مستفز جدا بالنسبة لي. في أوقات كده لما باجي أنام فيها لو حد صحاني مبعرفش أكمل نوم، فدي مشكلة بالنسبة لي. خلاص بظبط نومي وكل حاجة، لا يعني مش عارف فأنا هضطر أطبق النهاردة تاني عشان نومي ما يبصش. فدي مشكلة كبيرة جدا بالنسبة لي، ان هيبقى تعب كتير جدا، خصوصا ان انا مش نايم غير ساعة واحدة. هو ده الحال. فعلى العموم يعني عملت فطار اول ما صحيت، وحقيقي الوضع كل يوم عن يوم بيزيد صعوبة وبيزيد سوء لدرجة ان الواحد خلاص جاب اخره. خلاص فاهمين يعني، انت لما تجيب اخرك كده خلاص كده، انت لما تجيب اخرك تجاه حاجة معينة انت خلاص يعني فاهم، بتبقى اتخنقت من الموضوع ده. وانا حقيقي اتخنقت من القعدة هنا. انتوا عارفين انا حقيقي النهارده واحد من اكتر الايام اللي انا محبط فيها جدا ومش عايز اعمل اي حاجه، وما عنديش طاقه ان انا اعمل اي حاجه حرفيا من الحاجات اللي عندي. يمكن ما عنديش طاقه زي ما انا كنت تعبان مثلا ما كانش عندي طاقه، لا بالعكس انا ما عنديش طاقه ان انا اعمل اي حاجه. ولكن للاسف انا مضطر اعمل كل حاجه انا مش عايز اعملها. ده بسبب ان انا مؤخرا بقيت مؤمن بحاجه واحده او بمقوله واحده، خلينا نلخصها في مثل كده انا لسه مألفه دلوقتي. هو ان الحياه دي عامله زي اكنك كل يوم بتجري ورا حاجه، او كل يوم بتروح مثلا ان انت تصطاد. كل يوم ما بتلاقيش سمك في المية، لكن في اليوم اللي انت بتقرر ان انت ما تروحش تصطاد فيه بسبب ان انت زهقت من الحاجة اللي انت بتعملها، ان انت كل يوم بتروح ما بتجيش بسمك او ما بتجيش بأي حاجة، ده اليوم اللي السمك هيكون موجود فيه على وش المية، وانت ما روحتش. فانت فوتت الفرصة اللي انت ممكن تصطاد فيها سمكة واحدة. مش هقول لك تصطاد كل السمك، لا سمكة واحدة. فعشان كده دي حاجة بتخليني ان انا اكمل في الحاجه اللي انا بعملها مهما كنت محبط، مهما كان في ايه، انا ستيل مكمل في الحاجه اللي انا بعملها. في سبب تاني كذلك انا ليه مكمل في الحاجه اللي انا بعملها بالرغم ان انا النهارده بالذات محبط. يعني الايام اللي فاتت كلها دي انا كنت متحمس جدا وكان عندي حماس ان انا اعمل حاجات كتير جدا، ولكن النهارده انا محبط جدا. بس في حاجه واحده لازم نعرفها، في ايدنا ايه نعمله غير اللي احنا عايزين نعمله. بس على العموم يعني انا كده كده هعمل الحاجه اللي عليا، ولكن حبيت بس اقول الكلمتين دول. بس اهم حاجه معايا قهوتي النهارده. اعتقد ان القهوة دي هي اللي هتدينا الطاقة ان احنا نكمل النهاردة. بقالي كتير ما اشتغلتش على فلوج الفترة الطويلة دي كلها، ولكن الفلوج اللي المفروض ينزل النهاردة دلوقتي بيعمل ريندر. هياخد وقت كتير جدا لحد ما اخلص الايديت بتاعه بسبب الفيديو كان طويل جدا. قعدت اثر فيه على قد ما اقدر عشان يبقى صغير وممتع قدر الامكان، ولكن اهم حاجة ان الفلوج بيعمل ريندر دلوقتي. دي تاني قهوة النهاردة بسبب ان انا حقيقي تعبان جدا دلوقتي، وغفلت تقريبا نص ساعة او ساعة، مش متأكد بالظبط انا عيني غفلت قد ايه. عشان كده كان لازم قهوة عشان اعرف اكمل اليوم النهاردة. حاجة كده ايه تدينا بعض الطاقة او تخدع دماغنا ان احنا مش عايزين ننام وكده. يعني كيفية عمل القهوة او الكافيين اللي موجود في القهوة كلنا عارفينه وكده. فمش محتاج ان انا اشرح هو بيشتغل ازاي وايه المواد اللي هو بيعملها عشان ما توصلش المخ، عشان انت ما تبقاش تعبان وكده. على العموم يعني احنا دخلنا في موضوع تاني خالص غير اللي انا جاي عايز اقوله. انا جاي عايز اقول ان انا عملت قهوه بسبب ان انا تعبان وعايز اي حاجه كده تديني طاقه اكمل اليوم. بس هصلح نومي يعني هصلح نومي. انا مش هخلي نومي بايظ تاني. يعني انا كده كده لازم نومي هيتظبط، يعني لازم نومي هيتظبط باي طريقه بقى. للاسف المحاوله الاولى فشلت، الفرع الاولى في النت، فانتوا عارفين ايه اللي هيحصل بعد كده.
كالعاده زي ما انتم عارفين الفرع التاني الناس اللي فيه لذيذه جدا ودايما سايبين النت، الا بقى لو في عيل جه رخم او العيال جت رخمت وقعدت تشتم قدام الناس اللي داخله وخارجه وكده فبيقفلوه. فالنت كان شغال يعني، ولكن كان بطيء جدا. قعدت 32 دقيقه ابلود الفيديو، ولكن لو هنقارنه باللي عندي في البيت كان هيقعد 8 ساعات، من 8 ساعات ل 12 ساعه او ازيد من كده كمان. فلا كان سريع جدا وكان كويس. فكويس يعني ان احنا عملنا ابلود للفيديو. النهارده الثمبنيل بتاعته كانت جاهزه، فكنت بغير ثمبنيل لفيديو قديم كده. تقريبا ما عادش فاضل لي غير فيديو واحد بس اغير له الثمبنيل، وبعد كده ابقى خلصت خلاص كل الفيديوهات اللي انا محتاج اغير لها الثمبنيل. بعد كده بس هنصور ثمبنيل للفلوجز الجديده. وبعد ما خلصت تغيير الثمبنيل اعتقد ان ما عادش فاضل لي حاجه في الدول ليست بتاعتي غير ان انا اعمل ايديت للفلوج ده. ولكن اعتقد ان انا مش هكمل الايديت بتاعه النهارده، او مش هلحق اخلص الايديت بتاعه النهارده، فهكمل الايديت بتاعه بكره. بسبب زي ما انتم عارفين انا عايز انام، انا مطبق النهارده، فالوضع هيبقى صعب لو انا قعدت اكتر من كده. ولكن لسه هشتغل شويه، اعمل شويه حاجات كمان. ولكن لو انتم فاكرين او لو حد كمل لحد هنا، فانا في بدايه اليوم قلت ان انا منطفي جدا، ما عنديش طاقه ان انا اعمل اي حاجه. ولكن في الاخر بعد ما عملت الحاجات اللي انا كنتش عايز اعملها والحاجات اللي انا كنت عايز ان انا ما اعملهاش النهارده، في الاخر بتحس باحساس فخر كده، بتحس باحساس انجاز عظيم جدا ان انت ما كنتش عايز تعمل حاجه وفي الاخر عملت الحاجه دي. فالموضوع الصراحه عظيم جدا ان انت ما تبقاش عايز تعمل حاجه وفي الاخر تعمل الحاجه دي، في الاخر بتحس باحساس انجاز عظيم جدا. انا مبسوط جدا من نفسي ان انا كنت في بدايه اليوم مش حابب ان انا اعمل اي حاجه، ولكن جيت على نفسي وعملت كل حاجه انا ما كنتش عايز اعملها. في الاخر حقيقي بتحس بانجاز كبير جدا، بتحس باحساس سعاده كبير جدا مش هقدر اوصفه لك الا لازم تكون مجربه. فبس يعني ده كده كان يوم وانا محبط فيه، يوم الواحد ما عندوش طاقه، يوم الواحد مش عايز يعمل فيه اي حاجه. انا عارف ايام كتير بتعدي بتبقى زي اليوم ده، ولكن اهم حاجه ان انت في الاخر تعمل حاجه في اليوم اللي زي ده. اتمنى لو انتوا في اي حاجه عايزين تعملوها ومش عايزين تعملوها، يعني انت مش عايز تعملها ولكن انت عارف انت لازم تعمل الحاجه دي، ابداوا فيها واعملوها. ان بجد هتحس احساس عظيم جدا بعد ما تعمل الحاجه دي، وخصوصا لو انت مش عايز تعملها وانت ما عندكش طاقه ان انت تعملها. بس كده دي كان كل حاجه النهارده. ده كان يوم مش احسن حاجه كده، ولكن يوم لذيذ الصراحه. فاشوفكم بكره في يوم احسن من كده. سلام.